عسلامة يا جماعة، recette اليوم سلطة blanquette. هي سهلة على الاخر واكيد الناس الكل تعرف تعملها، mais juste حبيت نبارتاجي معكم طريقتي. donc اول حاجة bien sûr قصيت الخبز بايت، انا راني ما نقصيش خشينة برشا، donc نحبها جويدة باش تبقى من بعد تتقرمش. باش ناخذ من بعد شوية زيت زيتونة، تنجموا تعملوا زبدة زادة، وباش ندهنها من الشيرتين. كملت دهنت الكعبات الكل وحطيتهم في four 180 درجة للي يحمروا بالباهي. من بعد خديت شوية هريسة في صحفة، حطيت لها شوية زيت زيتونة، شوية ماء، وحطيت لها رشة صغيرة ملح وفلفل أكحل. بالنسبة للي يحب يغطس الكعبة الكل في الهريسة يزيد شوية ماء، لازم يكون جاري أكثر من هكا، sinon أنا نحط شوية هكا من فوق باش تبقى لي الكعبة من بعد تتقرمش. نحط سلطة مشوية، سلطة مشوية bien sûr تنجموا تعملوها في الدار، أنا حطيت من الحكة هذه بنينة وموزوزة. وبالطبيعة باش نحطو شوية thon وزيتون وعظم مسموط. أنا ما نحبش فيها فروماج لحتى شيء، نحبها عادية كيما هكا بنينة برشا. و c'est bon الكعبات متاعي حضروا، حويجة سهلة وبنينة على الآخر، شاهية طيبة الناس الكل.